سيداتي سادتي، مرحبا بكم، أسعد الله نهاركم أينما كنتم. باش نعرض عليكم فيلا ممتازة جدا اليوم. كما تشوفوا ديزاين البرا خارق العادة، اون فيلا تريز اتراكتيف مبنية على 352 متر مربع وفيها ما يقارب على 180 كوفير، متكونة من فيلا كبيرة وبجنبها استوديو اس بلس 1. الفيلا في حد ذاتها فيها 3 بيوت نوم وصالة وبيت قعاد كوتي، معناها صالة ديفيزيون دو بارتي. دونك وفيها لي دريسينغ دون توت لي بياس، وفيها سال دو سال دو بان وكويزين كومبليت وتري بيان ايري. باش نزوكم تعملوا دورة. مرحبا بكم، اوني با. دونك تتميز الفيلا هذه بالكون عندها دو زونتري و سوفيزامون ديسباس باش يكون عندنا ان اسباس من قدام واسباس كبير من تالي. كيما تشوفوا اسباس هذايا كبير ياسر، نجموا نستغلوه ونعملوا اون بيل فيجيتاسيون دي بلان ديكوراتيف، ونجموا ميم نعملوا اون بيسين وان كوان باربيكيو. دونك دو زونتري دو تيل فاسون، هذايا اونتري ومن الجهه الاخرى فما اونتري تيل فاسون. ستوديو هذايا نجموا نكريوه والا نخليوه ستوديو بور لي انفيتي. باش ندخلوا نشوفوه. الدار على ستاندينغ باهي ممتاز، زون كالم اغريابل ومريحه جدا. دونك ما نشبعت برشا على لي كوموديتي. دوك نخرجوا من هنا وني كيلك مينوت باش نبداو في الطريق الرئيسي، وغادي فما جميع انواع المرافق. استوديو باهي مزيان مزيان، بلون تاعو سامباتيك. دونك نجمو نستغلوه بور لي زانفيتي. فيه بيت نوم، سال دو، بتي صالون اوفير على الكوجينه. دونك وفيه دونك بوان تيليفزيون. دونك تري بيان ايغي، شبابك موجودين. هذا شباك شرقي في البيت نوم، بيت نوم متوسطة فيها دي زارموار، تدخل الشمس الصباح. مزيانة، ستاف ديكوراتيف مزيان خارق العادة. دونك هذا ليسباس اكستيريور. من هنا شوفوا قداش فما مساحة كبيرة ياسر، وفما باب اخر نجمو نستعملوه كوم اون دوزيام اونتري. دونك ما فماش فيزافي. دونك كيما تشوفوا الحيوت عاليين شويه. اون فيلا توتالمون انديبوندونت، بيان انتوندو اكستنسيبل الا كان نحبوا نزيدوا ان ايتاج ولا زوز. هذايا الباركينغ دو فواتور، نجمو ندخلوا كرهبه من هنا ونجمو ندخلوا زوز ولا ثلاثه كراهب من الجهه الاخرى. الشبابك موجودين دون دون تو لي كوتي دو تال فاسون لي شمس ما تغيبش النهار كامل موجوده في الدار. في الصباح من كوتي تاع الاستوديو ودور العشيه تدخل حتى الباب هذايا. دونك ديك ندخلوا كيما تشوفوا الباب مزيان، سي دو بوا نوبل. دونك
ودوما ندخل نلقاو روحنا في الصالة. الصالة مقسومة دو بارتي، دونك هذه الصالة ريسبسيون أو ميم طون بيت التلفزة. دونك كيما تشوفوا التلفزة une belle décoration à l'intérieur, des caches lumière de tous les côtés والستاف مزيان برشا. دونك بالنسبة للصالة الشمس تدخل لها أبارتير دو ميدي، العشية الكل فيها الشمس. فيها تقريبا شباك 2 3 شبابك والباب. فوالا. دونك دار كبيرة تهز عائلة كبيرة. دونك كيما تشوفوا هذه الكوجينة موجودة بجنب الصالون، دونك تري براتيك بالنسبة ليزاكتيفيتي و تري بيان ايغي. فيها شباك وفيها باب يخرج على ليسباس اكستيريور جوستومون وين فما الباركينغ دو فواتور. هوت لي زيليمون تاعها دونك كاملة كوزين كاملة ممتازة، وفيها سوفيزامون ديسباس باش نحطو طاولة بور لو بتي ديج. كيما تشوفو الطاولة هادي نجمو نستغلها بور لو بتي ديجني ولا حتى بالنسبة للعشاء. فما سوفيزامون ديسباس. دونك اون فاس دو لا كوزين، اون فاس دو لا كوزين عندنا لا سال دو. شوفو سال دو واسعة بكدا، فيها لافمان مزيان، دونك تواليت سسبوندو معناها ممتازة جدا. لي كولور حلوين، دونك تري بيان ايغي. زادا فيها شباك بور لايراسيون. دونك فما دو شوفون كيما تشوفو. هاي شفت هاي. دونك فما باسك كبير وباسك صغير للصغار كيما تشوفو. دونك سبيسيالمون عاملين للصغار. فوالا. فما دي زارموار على دوما نخرجو على اليمين تاعنا، دونك بور لو رونجمون. وهذايا دونك هذه البارتي الأولى. البارتي الثانية وين فما البورت كوليسون هذيا. دونك بارتي نوي فيها 3 بيوت كاملين. ندخلو نلقاو ان جور دو هول و كي ديستريبيو فيغ لي ديفيرونت بيس. دونك اون توتال ديزاين حلو ممتاز. او لا شامبر برينسيبال هذيا فيها بورت فيناتر تحل على الجنينة اللي دو لاريير كوتي. فيها دي كاش لوميير، دونك فيها ستاف مزيان، وفيها دريسينغ كبير بارابور aux autres. Donc c'est une pièce de 16 mètres carrés environ. وتدخل لها الشمس نوتامون الصباح toute la matinée تدخل لها الشمس بالكدا. Donc très bien aérée, lumineuse, ممتازة. هذه لا دوزيام بياس. دونك بيت زادا كبير باهية، شباكها شرقي تاخذ الشمس الصباح، وفيها ارموار وفيها زوز فروشات. دونك بيت تاع زوز صغار. وهذه لا تروازيام بياس لي لافانيير. دونك بيت صغيرة وفيها فرش واحد. دونك سيت اون بتيت بياس. فيها شباكها يحل على المنشر اللي في الوسط. دونك فيها لي زارموار نتاعها كل شيء. دونك مريقلة خارقة العادة. دونك اون توتال سيت اون فيلا ريسونت جديدة مازالت معناها كي تبنات معندهاش برشا. تري بيان ايتوديي، ديزاين حلو. دونك اكسيلونت. دونك باش نعطيوكم الملخص قداش. دونك هكا نكونوا عملنا دورة كاملة في الدار. وريناكم استوديو S+1 مودرن حلو. وريناكم دار زادا ديزاين مودرن، دار ممتازة يحلو فيها العيش.
extraordinaire. فيها 3 بيوت نوم وصالة كبيرة ديفيزيون دو بارتي وكويزين تري بيان ايغي وكل شيء كامل الكوزينة نتاعها. La superficie totale du terrain 352 mètres carrés, la superficie couverte 180 mètres carrés. Donc totalement clôturé, fait deux portes d'entrée, بدخلوا كراب de deux côtés, où le prix demandé 445 000 dinars négociables. Merci d'avoir suivi e a très bientôt. Si tratta di una bella casa situata nella zona Ribat, costruita su un terreno di 352 metri quadrati e poi c'è 180 metri quadrati superficie costruita. Composta da due parti, un studio piccolo con camera da letto, salotto, cucina, bagno, poi c'è la villa con 3 camere da letto, salone, cucina e bagno. Dunque c'è un giardino come vedete. Il prezzo richiesto per questa casa è 445.000 dinari. Grazie per aver seguito e alla prossima.